السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى كل محبي ومتشبعي قناة طيور غزالي، كلمة شكر وتقدير بمناسبة بلوغ القناة ل4000 مشترك، وذلك يعود بعد فضل الله عز وجل، ثم بفضلكم وبدعمكم وبمساندتكم من أول يوم إلى هذه اللحظة. أشكر الجميع وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم، وكما أقول دائما بأن القادم أجمل بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.